السلام عليكم مجددا أيها الإخوة والأخوات في الجزء الثاني من طريقة تغيير أو إصلاح الباور باتن زر التشغيل في الآيفون 4. كما لاحظتم في الجزء الأول، لمن لم يرى الجزء الأول هنا من هذا الهاتف، فقد أريتكم طريقة تغيير البطارية وطريقة تغيير هذه القطعة الباك كفر أو الغطاء الخلفي أو الزجاجة الخلفية. فالآن نحن بصدد قد قمت بنزع هذه القطعة من هنا، هي تغطي اللوحة الأم، فسوف ننزع اللوحة الأم من هنا وحتى نصل إلى زر التشغيل، إلى الكيبل زر التشغيل من الداخل، ونرى ثم نفتح القطعة، نفتح هذا الزر التشغيل له برغيان يمسكانه هنا، فسوف نرى إن كان بالإمكان إصلاح نفس زر التشغيل أو تغييره بقطعة جديدة. فكما أريتكم في الفيديو الأول، سوف لنزع هذه القطعة هناك 5 براغي، واحد هنا وآخر هنا وهنا وهنا، فهذه القطعة لها ماسكان من هذه الجهة. سوف أخذ هذه القطعة ثم أسحب إلى الخلف كي أفصل الماسكان عن بعضهما عن مكانهما، ثم أقوم بنفس العملية بالنسبة لهذه، وهكذا نكون قد نزعنا هذه القطعة. ثم الآن سوف أقوم بمواصلة نزع القطع. سوف أقوم بنزع هذان البرغيان لأفصل قطعة الشحن. هذا البرغي الأول وهذا هو البرغي الثاني، أضعهما منتظمان هنا. لقد قمت بخلط البراغي هنا بشكل غير متعمد. سوف أقوم بإعادة وضع كل برغي في مكانه الصحيح. فكما ترون هنا قد فصلت قطعة الشحن، هذه هي وصلة قطعة الشحن، فقط هي راكبة هنا، هي موصولة هنا، ترفعها بهذا الشكل. ثم عندنا هنا برغي في هذه الجهة السفلى، أنا أقوم بفتحه الآن، قد فتحته، ثم أضعه هنا مع البراغي التي يمكن أن تقوم بنفس العملية، أن تكون في نفس الجهة. ثم عندنا هناك كيبل هو لوصلة الشبكة. هذا الكيبل سوف أرفعه بهذا الماسك، بهذا التويزرز. ثم عندنا هنا سكرو واحد آخر تحت هذا الغطاء، هذا من أجل الضمان، من أجل الوارنتي. فإذا قمت بإتلاف هذا القطعة البيضاء، وعندما تعيد الهاتف إلى شركة الأبل أو أي شركة المسؤولة عن التي أنتجت الهاتف، إذا وجدوا أن هذه القطعة البيضاء قد أصبحت تالفة بسبب الماء أو بسبب فتحها، فإنهم لا يضمنون الهاتف. ثم أمر آخر، سوف ننزع السيم كارد كما ترون. والآن أعتقد بأن اللوحة الأم قد أصبحت محررة إلا من الكيبلز التي تمسكها. سوف أقوم بفصل الكيبلز. هذا هو الكيبل الأول، أظن أنكم ترونه بشكل جيد. ثم أفصل الكيبل الثاني، ثم الثالث، ثم وصلات الشاشة، هذا الديجيتايزر وهذه LCD، ثم الكاميرا. كل شيء فصلته بأظافري. ثم عندنا هنا في هذه الجهة برغي عجيب. هذا البرغي العجيب يحتاج إلى سكرو درايفر مسطح. البرغي العجيب هنا، هذا يسمونه الدبل سكرو، يعني المزدوج، البرغي المزدوج. كما ترون لقد فتحته
بهذا النوع من مفاتيح البراغي. الآن نكون قد حررنا جميع اللوحة الأم من جميع البراغي ومن جميع الوصلات، فهكذا نرفعها بسهولة. نضعها جانبا. بعدما رفعناها بسهولة نرفع هذه القطعة أيضا، هاتين الوصلتين، واحدة لل LCD والأخرى للديجيتايزر، واحدة مسؤولة عن إظهار الصورة والأخرى مسؤولة عن الاستجابة لللمس. حاولوا أن تعاملوا هاتان الوصلتان برفق، لأن أي ضرر بهما قد يسبب عدم اشتغال الشاشة. فالآن عندك كما ترون هنا في هذا المكان يوجد برغيان، يعني أرى الزاوية المناسبة لكي تروه. فعندنا برغي هنا وآخر هنا، سترون إن لم تروهم جيدا سترونهم عندما تفتح الهاتف. فهكذا سأفتح البرغي الأول، ثم أضعه جانبا وأقوم بفتح البرغي الثاني أيضا وأضعه جانبا أيضا. تذكروا أن تعيدوا نفس البراغي إلى مكانها الصحيح. الآن سوف أقوم برفع هذه القطعة بالماسك كما ترون، قد رفعتها. فسبب عدم اشتغال الباور باتن سوف أخبركم به بعد قليل. أنا الآن أبحث عن نقطة سوداء، إن كانت عالقة هنا فسوف تغنيني عن عناء صنع واحدة أخرى. أما إذا لم تكن هنا، هي نقطة سوداء بمثل هذا الحجم هذه، لكنها ليست هي هذه. ما علينا، لم أجدها. تلك النقطة السوداء تكون هنا في هذا المكان بالضبط، في مركز الباور باتن. فعندما تضغط على الباور باتن من فوق تكون هي قريبة، فلما تضغط عليها تحدث عملية الكليك، وبما أنها غير موجودة هنا فإننا عندما نضغط على هذا الزر فإنه لا نسمع أي استجابة، لأن تلك القطعة ليست تصل، هي التي تقرب المسافة ما بين هذه وهذه. الآن سوف نقوم بصنع واحدة أخرى. كيف سنصنعها؟ سوف أحضر قطعة بلاستيكية صغيرة جدا وأقطعها ثم أضعها هناك. هذا كل شيء. أنا الآن أحاول أن أشاهد بدقة حتى إذا كان بالإمكان أن أجد تلك القطعة فذلك أفضل. لا، هي غير موجودة، لقد تبخرت، أو لعلها قد تلفت، لأنني أرى أن جزء منها ما زال هنا كما ترون. هنا. ما علينا، سوف أحاول أن أصنع واحدة أخرى بسرعة. وضعها هناك. سوف أبحث في قطع جميع، إن كانت عندكم قطع الغيار للهواتف فتلك النقطة السوداء ممكن أن تجدوها في قطعة غيار تالفة، فذاك ما سأقوم به الآن. فسوف أعود إليكم بعد قليل عندما أبحث.
عدت إليكم أصدقائي الأعزاء، ويبدو أنني قد وجدت القطعة التي أنا أبحث عنها. سوف أريكم بعد قليل. الآن سوف ترون القطعة التي أنا أبحث عنها. هي هذه النقطة السوداء التي توجد هنا في المركز. فهذه النقطة السوداء سوف أنزعها من هنا. هذه قطعة تالفة بالمناسبة. سوف أنزعها من هنا وسوف ألصقها في مركز هذه القطعة هنا. فكيف سأنزعها؟ سوف أقوم فقط بنزعها بالقطعة البلاستيكية التي توجد تحتها، حتى إذا ما أردت أن أقوم بإلصاقها هناك سوف لن يكون الأمر صعبا. كما تلاحظون أنا قد نزعتها. قد سقطت. كما ترون هذه سوف أقوم بإلصاقها. لإلصاقها هناك سوف أحتاج إلى وضع بعض اللاصق في هذا المكان. وعندي هنا هذا النوع من اللاصق يسمونه الكريزي جلو، اللاصق المجنون. لا أدري لماذا أعطوه هذا الاسم، فعلا هو مجنون. سوف أقوم بوضع نقطة صغيرة في الأرض ثم آخذ منها، لأنه فعلا لاصق مجنون. كما ترون قد وضعت نقطة في الأرض هناك فوق تلك القطعة المعدنية. الآن سوف أضع هذه هنا فوقها ثم أحملها وألصقها هنا. وأحاول أن أحافظ على هذه القطعة متمركزة هنا في المركز. أنا آسف عندما أبعد يدي في بعض الأحيان عن الكاميرا، لأنني عندما أقرب القطعة إلى عيني من أجل رؤية أفضل تتزحزح تبتعد عن الكاميرا. أنا آسف عن غير قصد مني بالمناسبة. أوكي، لقد قمت بإلصاقها كما ترون. والآن سوف أقوم بوضع هذه القطعة مكانها. هذه هي زر التشغيل الخارجي. هذا هو الذي يضغط على زر التشغيل الخارجي. سوف أضعه هكذا. هناك ذراع. هذا الذراع يجب أن يظل متجها نحو الأسفل، يعني في اتجاه الشاشة. سوف أضعها هنا ثم أدخلها في مكانها. ثم الآن سوف أقوم بإدخال هذه في مكانها أيضا. وبعد ذلك تسمعون الكليك؟ إنها تشتغل. فما سأقوم به الآن، سأقوم بإعادة تثبيت البراغي، أو بالأحرى البرغيان اللذان كانا يمسكان تلك القطعة. فإذا لم تكن لديكم نفس القطعة لتأخذوا منها، يمكنكم أن تستعيضوا عنها بقطعة بلاستيكية صغيرة جدا. الآن وضعت البرغيان معا. بالمناسبة إذا كانت القطعة التي وضعناها هنا عالية بعض الشيء، فإنها ستسبب نفس الأمر عندما نثبت البراغي.
لكن إذا كانت مناسبة فإنها سوف تسمح بعمل الكليك يشتغل. فيبدو أننا قد قمنا بها بنجاح. الآن سأقوم بوضع اللوحة الأم في مكانها الذي أخذناها منه. هذه مجرد قطعة بلاستيكية هنا تحافظ على الكيبلز من أي ضرر. أنا وضعتها في مكانها الآن. ثم سوف نقوم بوضع البراغي. قبل ذلك سوف أقوم بتثبيت هذه الوصلات في مكانها. أنا نقوم بإعادة هذه جميع القطع التي كانت موصولة أو أعيدها لمكانها. كما ترون الآن سوف أضع هذا البرغي ثم أقوم بوصله قطعة الشحن كما ترون، ثم أعيد القطعة إلى مكانها، القطعة المعدنية التي تمسكه، ثم أضع البرغي الأول والثاني. وبعد ذلك سوف أقوم بتثبيت الكاميرا. هذه هي الكاميرا الخلفية. ثم أضع هذه القطعة. قبل أن أضع هذه القطعة أقوم بوضع البرغي العجيب إذا كنتم تتذكرونه، الذي فتحته بالفلات سكرو درايفر. الفلات يعني المسطح. والآن جاء دور القطعة المعدنية. وضعتها كأنها مزحزحة إلى الخلف بعض الشيء، ثم لما وضعتها ضغطتها إلى أعلى حتى تلصق في مكانها جيدا. الآن سوف أقوم بوصل هذه البراغي. فقد قمت بخلطها عن غير قصد من قبل، فالآن أنا أعرف هذه البراغي كل برغي حيث يجب أن يذهب، لأنني قمت بفتح المئات من هذا الهاتف. نعم، أقول المئات، لأنني كنت أشتغل في شركة لإصلاح الهواتف، كنت تقريبا في كل يوم أصلح حوالي 20 هاتفا في اليوم. بعض الأمور يعني البسيطة في بعض الأحيان، وبعض الأحيان الأمور معقدة. فلذلك فإني أتذكر هذه البراغي بشكل جيد. فمثلا هذا يذهب إلى الجانب هنا، وهذا الصغير يذهب إلى هنا، ثم برغيان صغيران جدا، واحد في هذا المكان، والآخر في مكانه هنا. ثم بعد ذلك سوف أقوم بوضع البطارية هكذا. ثم قبل أن أضع البطارية سوف أقوم بوضع وضعت القطعة أولا، ثم وضعت فوقها وصلة البطارية. الآن سوف أضع البرغي الذي يمسك وصلة البطارية. هو هذا. يبدو كأنني قد نسيت برغيا آخر، سوف أضعه بعد قليل. أوكي. ثم الآن هذا البرغي هو الذي نسيت. أضع هذه في مكانها، البطاقة،
ثم أقوم بوضع هذه كما قلنا من قبل تكون غير متوازية 100%، أي من أقصد غير متطابقة، ثم نسحبها إلى أسفل. والآن أضع البراغي هنا وهكذا نكون قد قمنا بإنهاء هذه العملية. سوف الآن نقوم بتجريب القطعة. كما رأيتم لقد اشتغل الهاتف، فأرجو أن تكون هذه الحلقة مفيدة لكم، أو أعتذر عن أي نوع من عدم وضوح الصورة أو وضوح الصوت. الآن أنتظر فقط الهاتف كي يشتغل، ثم أريكم طريقة اشتغاله بشكل جيد، وثم أقوم باستوداعكم. فالمهم هو إذا أعجبكم هذا الفيديو، إذا كان مفيدا لكم، فالمرجو ألا تبخلوا علينا بالضغط على زر لايك، ثم لا تبخلوا بالاشتراك إن كنتم ترغبون في أن تتوصلوا بالجديد. بالنسبة لجودة الصوت والصورة فإننا نشتغل عليها إن شاء الله. سوف نحاول أن نحسن هذا الأمر ما استطعنا حسب الإمكانية. كما ترون لقد اشتغل الهاتف، ثم نضغط على زر التشغيل، يطفئ، يشغل، يطفئ، يشغل، يطفئ، يشغل، يطفئ، يشغل، يشتغل بشكل جيد. فكما قلت نحن نشتغل على جودة الصوت والصورة، فإن شاء الله سوف نقوم إن كنتم ترون أي نقص في هذا المجال فلا تستعجلوا وتتركوا القناة. أعدكم أن هذه الأمور سوف تتحسن مع الوقت إن شاء الله. فأراكم بخير، والسلام عليكم.